السلام عليكم خوتي خواتاتي محبين قناة اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بجديد على les commentaires تاعنا اللي قلتوا لنا ماذا بينا نشوفوا les porte-chaussures. اليوم ندير لكم vidéo spéciale ليكم باش تشوفوا كاع les porte-chaussures اللي كاين وطول عليكم ان شاء الله. نبداوكم منا بسم الله. هذه porte-chaussures في deux portes خدمناها حاجة من نوع الرفيع، درنا لها ثلاثة les étagères plus tiroir هنايا. وعند اثاث ثقة دائما حنا نبازيو، هذه هي la base تاعنا، la finition design يخرج متابع فيه عالي من تحت للتسياق. toujours حنا نخمو على المشاهدين تاعنا كيما يقولوا لنا. وهذه السعر تاعها درناها ب2,900,000 برك. نزيدو نروحو لل deuxième porte-chaussures، هاي ليكم خاوتنا toujours في الاد la finition. هذه هي la base تاعنا حنايا. شوفوا خاوتنا على المباشر، زدنا درنا هنايا فيها deux portes ouvrantes، درنا لها زوج étagères تولي 5 طبقات. تلفت خيرك يلا plus tiroir. و toujours عند اثاث الثقة حنايا la base تاعنا هاي ليكم la finition. وخاوتي نزيد نعطيكم ملاحظة، toujours من منتوجات اثاث الثقة 100%. نزيدو نروحو troisième، هاي ليكم simple bon، toujours finition وحده، خدمة متقونه الله يبارك. درنا encadrement تاعها تاع الزجاج هنايا كاع boîte، قاعدة زجاجيه، والسعر تاعها toujours درناه ب2,900,000 برك. ها ليكم خاوتنا finition plus tiroir داخل رايه تركيه، حاجة فوق. زيدو لكم troisième اللي درنا فيها 3 portes. حاجة الله يبارك، finition toujours. هنا درناها بال miroir في ال noir على حساب قاعدة زجاجيه، وهنايا تروح في ال plein كاع bois. نزيدو خاوتي نوريكم ثاني porte-chaussures بالرايه، toujours رايه تركيه. هذه منا ما فيهاش l'encadrement تاع الزجاج، تجي simple. خدمنا هذه فيها في ال marron وخدمنا لكم في ال blanc. هذه هنا درنا deux portes ouvrantes plus هنا tiroir. والسعر تاع هذه يا خاوتنا نعاودو نولو ليها، درناها 3,800,000 برك. هذه ال blonde، la blonde هذه درنا السعر تاعها ب2,900,000. نعاود نولي لكم هذه خاوتنا، سمحونا على كل حال، درناها 3,500,000 برك. زيد نعاود لكم موديل واحد اخر، هاو لكم خاوتنا. toujours حنا la base تاعنا la finition. هذه هنا درنا لها deux portes ouvrantes، زدنا لها هنا tiroir. finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل، و toujours boîte. السعر تاعها كذا ومثليه، درناه ب2,900,000 برك. خاوتي نزيد نزيد نوريكم هذا الموديل في ال blanc اللي خدمنا فيها deux modèles. ها ال modèle design يتخالف مع هذه، هذه درناها style Louis-Philippe، وهذه هنايا درنا لها pied على جهة السياق ثانيك هنايا باش تنجم حنا الجزائريين نحبوا نسيقوا من تحت وكاع. هذه درنا فيها deux portes ouvrantes plus tiroir، و toujours نخدموها بالرايه تركيه، حاجة الله يبارك. درنا لها داخل ثلاثة les étagères ثاني تلفت خيرك يلا. وعلى حسب الطلبيات تاع المشاهدين تاعنا. كيما قلتوا لنا حنا راه في خدمتكم، قلتوا لنا حابين نشوفوا les porte-chaussures، راني وريت لكم كاع les échantillons تاعنا، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. وهذه خاوتنا السعر تاعها درناها ب2,900,000 bois hêtre، toujours bois hêtre. نزيدو لكم هذه يا خاوتنا ثاني اللي خرجت تحفة الله يبارك، finition مكموله. هاي لكم خاوتنا درنا لها هنايا كاع les étagères plus tiroir هنا تحت، و toujours بالرايه تركيه. هاي لكم خاوتنا و toujours bois hêtre. هاي لكم خاوتي، والسعر تاعها toujours درناه ب2,900,000 برك. وحنا كي نقول لكم هذوما حنا هذا fabrication تاع اثاث ثقة 100% خاوتنا. هاي لكم وهذا كما يقولوا حنايا هذا منتوج بلادنا على كل حال، وماذا بينا 48 ولاية راهي معانا، وكثرونا في les j'aime و les commentaires تاعنا كيما تحبوا، حنا رانا في خدمتكم على كل حال. ودائما نقول لكم راسلونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.